السلام الله عليكم الاخوان والاخوات، كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير في غاية السعادة والفرح باذن الله تعالى. اليوم عندنا الحلقة 285 فيها مجموعة ديال الناس من داخل الوطن وخارج الوطن. كيف العادة طلبات حصرية من داخل الوطن وخارج الوطن، راغبين في الزواج الحلال على سنة الله ورسوله. ما نطولش عليكم، ما تنسوناش من لايك، الله يعطيكم الخير. اكيد كتشاركوا معنا في هذا العمل النبيل، الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، ب like ب partage بتعليق زوين. راكم كتشاركوا معنا في هذا العمل النبيل، كنتقاسموا هذا الاجر. ونبداو على بركة الله. الرقم 1، الاسم حسان، اسم مستعار، كيقدم طلب ديالو من دمنات. كيقول هنا متقاعد عسكري، مطلق بجوج بنات، العمر 55 سنة، طول متر 66، الوزن 68 كيلو. كيقلب كيبحث على شي شركة الحياة يكون العمر ديالها يفوق 45 سنة، يعني 45 سنة وما فوق. وشكرا. من يهمها الامر تواصل مع السيد حسان، 55 سنة، على رقم الواتساب 06 87 19 90 21. ندوزو الرقم الثاني، اسم نادية من المغرب، مدينة مكناس، سن 39 سنة، مطلقة، عندها 3 ديال الأولاد، طول متر 60، كتبحث على زوج صادق من الخارج، وهذا رقم الواتساب. من يهمه الأمر يتواصل من أخت نادية من مدينة مكناس، 39 سنة، على رقم الواتساب 06 97 04 50 21. ندوزو الرقم الثالث. سنة سعيدة علينا وعليكم وعلى الجميع إن شاء الله. الأخ خالد، الاسم خالد، سن 54 سنة، موظف، مطلق بولدين، كيعيشوا مع الأم ديالهم، سكن مدينة سلا، كيرغب يكمل الدين ديالو بالزواج مع السيدة، وجزاكم الله خيرا وانت من أهل الجزاء. من يهمها الأمر تواصل مع السيد خالد، 54 سنة، على رقم الواتساب 07 66 76 92 36. ندوزو الرقم الرابع، اسم مستعار خديجة، 44 سنة، من مدينة قلميم، من قلميم، طول متر 60، وزن 80 كيلو، لون البشرة بيضاء، عازبة، كتبحث على زوج صالح يكون معقول ويكون قادر على مسؤولية الزواج، والسن ديالها 49 حتى 56 سنة، داخل أو خارج الوطن. اللي بغى يتفلى كتقول لنا بلاش، أكيد اللي بغى يتفلى بلاصتو ماشي هنا، غير مرغوب فيه. فقط خصنا الناس اللي بغى يكملوا الدين ديالهم فيما يرضي الله تعالى على سنة الله ورسوله، لا أقل ولا أكثر، سواء سيد أو سيدة. من يهمه الأمر يتواصل مع الأخت خديجة، 44 سنة، من قلميم، على رقم الواتساب 06 13 26 14 91. ندوزو الرقم الخامس. كيقولوا اختي كريمة، باغي الزواج من مغربية او اي جنسية، تكون قريبه، سن 60 سنه، الصحة جيدة الحمد لله، ما عنده حتى بليه، العمل في العقارات، عازب. كيقول لنا بغى عازبه او ارملة او مطلقه في اي مكان تعيش فيها. كيقول هو فلسطيني ومقيم بمصر. من يهمه الامر تواصل مع السيد فلسطيني وعايش مقيم بمصر على رقم الواتساب اللي هو 02 01 01 89 45 64 4. ندوزو الرقم السادس، الرقم 6. بالتوفيق للجميع، اللهم امين. بارك الله فيك. سيد من الجزائر، مرحبا. اسم مسعود، جزائري الجنسية، مقيم ببلجيكا بدون أوراق، ولكن كيقول لنا عنده أوراق، كيتنقل داخل أوروبا، العمر 26 سنة، الحمد لله. كيقول لنا جميل ووسيم، طول متر 85، الوزن 69 كيلو، الحمد لله. كيقول ما في حتى بلية، كيخاف الله، كيبحث على إنسانة اللي تخاف الله من أجل الزواج فيما يرضي الله، من أجل حياة شريفة وكريمة. يكون العمر ديالهم بين 25 حتى 32 سنة. لا يهمني الشكل قدر ما يهمني، كيقولنا لا الأخلاق. أكيد أخي، المهم تكون مقبولة وتكون عربية مقيمة بأوروبا، لا يهمني جنسيتها. من يهمها الأمر تواصل مع السيد جزائري عايش بلجيكا، 26 سنة، على رقم الواتساب اللي هو 00 32 472 31 06 77. ندوزو الرقم السابع. اسم إيمان من المغرب، مقيمة بتطوان، يعني عايشة في مدينة تطوان، الطول متر 65، الوزن 85 كيلو، السن 45 سنة، لون البشرة حنطية، عازبة، باغا المعقول. اللي بغى كتقول لنا لينا والمعقول مرحبا، اللي بغى يتفلى حسبنا الله ونعم الوكيل. أكيد أختي، من يهمه الأمر يتواصل مع الأخت إيمان من تطوان على رقم الواتساب 07 01 15 98 59. ندوز الرقم 8. عواشركم مبروكه علينا وعليكم وعلى الجميع ان شاء الله. الاسم مروان، مدينة مراكش، سن 34 سنه، قمحيه اللون، الدراسة المتوسطه. بغيت رجل يكون معقول ومحترم وقادر على المسؤوليه، موظف ولا يتعدى السن ديالو 40 سنه، والله يسهل على الجميع، اللهم امين. من يهمه الامر يتواصل مع الاخت مروه من مدينة مراكش، 34 سنه، على رقم الواتساب 06 43 22 06 68. ندوز الرقم 9. اسم عبد الرحيم من الرباط، سن 40 سنة، الوزن 76 كيلو، الطول 1.80 متر، العمل في شركة، أسمر اللون. بغى الزوجة الثانية اللي تقبل التعدد، تكون حنينة ومتفهمة، واخا تكون مطلقة ولا أرملة ماشي مشكل. كي قلنا السن ديالها لا يهم، تكون من نواحي الرباط، سلا، تمارة، وهذا رقم الهاتف. من يهمها الأمر تقبل بالتعدد تواصل مع السيد عبد الرحيم، 40 سنة، على رقم الواتساب 07 17 67 71 94. أعيد 07 17 67 71 94. ندوز الرقم 10. رقم 10 الاسم مستعار سعاد، سن 25 سنة، لون البشرة بيضاء، المستوى الدراسي الشهادة، مطلقة بدون أولاد، سكن بنواحي بني ملال. بغات شي ولد الناس للزواج، يكون السن ديالهم بين 36 حتى 50 سنة، واخا يكون عنده الولاد ماشي مشكل، المهم يكون يخاف الله ويكون جاد اللي بغى المعقول. الله يجازيكم بخير كتقولنا، واللي بغى يتفلى ما يتصلش بيا، وهذا رقم الواتساب، يعني رقم الواتساب اللي جادين فقط. اكيد اخوان واخوات، اي واحد اللي باغي شي حاجة من غير الزواج كنقول حسبنا الله ونعم الوكيل. اتقوا الله في عباد الله، راه اليوم دنيا وغدا اخره. الناس كتبحث على الحلال الطيب، يعني ماشي اللي بغى يبحث على شي حاجة اخرى ماشي في هذه القنوات ديال كريمة مارياج، سواء اللي على الفيسبوك او لا على اليوتيوب. من يهمه الامر يتواصل مع الاخت سعاد من نواحي بني ملال، 25 سنة، على رقم الواتساب 07 22 03 88 82. ندوزو الرقم 11. اسم مستعار ريفي، الاصل ديالو ريفي، العمل والسكن بالدار البيضاء، المهنة مسؤول في شركة، لديه سكن خاص، المستوى الدراسي جامعي، الطول 1.80 متر، الوزن 80 كيلو. كيبحث على فتاة عازبه متدينه محجبة ريفيه من ناظور او الحسيمه او نواحي الريف، السن ديالها من بين 30 حتى 36 سنة، مستواها الدراسي على الاقل ثانوي، تريد الزواج في اقرب وقت وبالجديه، وشكرا، الله يجازيكم بخير وانتم اهل الخير. من يهمها الامر تواصل مع السيد ريفي على رقم الواتساب اللي هو 066 77 81 96. ندوزو الرقم 12. صحراوي، الأصل ساكن لوحده، مدينة الرباط، سن 40 سنة، طول 1.80 متر، الوزن 75 كيلو، أسمر اللون، خدام في شركة. بغى إنسانة حنونة اللي كيقول لنا، وتكون من الرباط أو سلا أو سمانة، ما كيهمش السن ديالها، وتكون مطلقة أو أرملة ماشي مشكل، وهذا رقم الهاتف. من يوم الأمر تواصل مع السيد صحراوي، 40 سنة، على رقم الواتساب 06 36 83 87 53. كان هذا هو الفيديو ديال هذا اليوم. ما تنسوش زيارات القناة الجديدة، فيها فرص حصرية، فرص مهمة من داخل الوطن وخارج الوطن، فيها جنسيات مختلفة. على الفيسبوك كريمة مارياج، ما عليكم إلى الدخول إليها والاشتراك و like وال partage لتعم الفائدة على الجميع. تقدروا تلقاو نصيبكم تما، والله يسهل على الجميع. بالنسبة للناس اللي باغي يحطوا الطلبات ديالهم، كما كتشوفوا لائحة المعلومات، صاحب الطلب يكتب المواصفات ديالو اولا حتى يساليهم، في نفس ال message يكتب المواصفات ديال الطرف الاخر اللي كيبحث عليه بدون مبالغ فيه، وتدخلوا رقم الواتساب ديالكم اللي داخلين به ماشي رقم اخر، من ضروري المؤكد. والطلب خصو يكون message واحد، وتحطوا لينا على الواتساب ديالنا اللي كيبان على الشاشة اللي هو 0605 21 71 19، خدام 24 ساعة على 24 ساعة. لكن دائما كنقول لكم راه ما فيش المكالمات، هو فقط يستقبل الطلبات ديالكم قصد الزواج الحلال على سنة الله ورسوله، لا اقل ولا اكثر. الناس اللي كيتزوجوا او كيتخطبوا كيقولنا حيدوا يعني الرقم ديالنا، دائما كنقول لكم راه ما كاينش الحد في اي حاجة تحطات تما غتبقى. ولكن الفيديو ملي كيقدام ما كيبقاش يطلع عند الناس، ما كيبقاش يتشاف، ما كيبقى يتواصل معكم حتى شي واحد. لهذا كنقول الناس اللي كيحطوا الطلبة ديالهم يستغلوا الفرصة في ديك يومين، في ديك 24 ساعة كيبقاو يتواصلوا معكم الناس بكثافة. ثم اختاروا شريك الحياة سواء سيد او سيده، وهنا دائما كنقول لكم اختاروا شريك الحياة سواء سيد او سيده اللي يكون متقرب من الله تعالى وكيخاف الله تعالى. ما تبقاوش تقلبوا على اصحاب الماديات وتنسوا الضروريات. الله يرزقنا ويرزقكم الحلال الطيب، والقناعة كنز، القناعة كنز لا يفنى. دائما الانسان يقنع بداكشي اللي عطاه الله، والله سبحانه وتعالى يرزقكم من حيث لا تحتسبون. خاص الانسان غير يكون مزيان وشاطر الله سبحانه وتعالى، اكيد الله ما غاديش يخيب الظن ديالو. كنتمنى لكم حياة افضل ان شاء الله، والمرجو ما تنسوناش من لايكات، الله يعطيكم الخير. وشكرا الناس بزاف صحاب التعاليق الراقية، شكرا لكم بزاف على الكلام الجميل. اكيد بالكلام ديالكم حنا مازال مواصلين هذا العمل النبيل، كتقاسموا معنا هذا الاجر العظيم. الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، وكنتمنى حياتكم كاملة تكون مليئة بالافراح والمسرات والسعادة والطمانينة وراحة البال. اللهم امين يا رب العالمين. بالسلامة عليكم، الى الغد ان شاء الله.